السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الأخوات، مرحبا بكم في هذا نوفيل فيديو. اليوم إن شاء الله غنهضروا على الضريبة على الدخل، لامبو سور لو ريفوني، اسينسيلمون على لا نوفوتي اللي جابها لا لوا دو فينونس 2021 اللي هي لا كونتريبيسيون بروفيسيونيل اونيك، الضريبة المهنية الموحدة. دونك هذا مستجد جابوه مشروع قانون مالية 2021. دونك بالنسبة لتحديد الضريبة على الدخل المهني عندنا 3 ريجيم. عندنا ريجيم دو ريزولتا نيت ريال، نظام الربح بين النتيجة الحقيقية، النتيجة الصافية الحقيقية. ريجيم دو ريزولتا نيت سامبليفي، نظام النتيجة الصافية المبسطة. وعندنا لو ريجيم ديال لو بينيفيس فورفيتير، نظام الربح الجزافي. دونك هذا ريجيم ديال لوبسيون فورفيتير اللي غيترومبلاسا حاليا حسب مشروع قانون 2021 بان ريجيم ديال لا كونتريبيسيون بروفيسيونيل اونيك، الضريبه المهنيه الموحده. دونك باش نعرفوا لا ديفيرونس اونتر لونسيان ريجيم اللي هو ريجيم فورفيتير اي لو نوفو ريجيم ديال لا كونتريبيسيون بروفيسيونيل اونيك. دونك فوالا لو بلان ا سويفر. Donc, la première partie, on va l'ancien régime, régime forfaitaire, la définition, qui fait ce que la méthode, avec un cas pratique. Et la deuxième partie, donc, on a le nouveau régime, la contribution professionnelle unique, un cas pratique. Voilà, donc, concernant le régime forfaitaire, on a un régime dérogatoire, régime d'option, خاص بعض les activités اللي عندهم واحد لا كونديسيون ديال الشيفر دافير ديال رقم المعاملات اور تاكس ما يفوتش واحد لو سوي. هاد لو سوي قبل جونفي 2020، يعني قبل القانون المالي 2020، هو 1 مليون درهم بالنسبه لي زاكتيفيتي كوميرسيال اندستريال ارتيزانال ارماتور بور لا بيش. دونك الانشطه التجاريه الصناعيه الصناعه التقليديه والصيد في أعالي البحار. دونك هادو عندهم 1 مليون درهم. اي لي بريستاسيون دو سيرفيس لي بروفيسيون ليبرال، الخدمات والمهن الحرة، هو 250,000 درهم. مي ابارتير من جونفي 2020، من 2020، دونك حسب القانون المالي 2020، هاد لي سي هو 2 مليون درهم بالنسبة لي زاكتيفيتي كوميرسيال اندستريال ارتيزانال، اي 500,000 درهم بالنسبة لي زاكتيفيتي ديال لي بريستاسيون دو سيرفيس اي بروفيسيون ليبرال. Et à noter que certaines professions sont exclues de ce régime. ما عندهمش الحق واخا يكون لو شيفر دافير قل من هاد لو سوي. دونك ما عندهمش الحق بحال لي زيكسبير كونطابل، لي زافوكا، لي نوتير، المحاميين. دونك لي نوتير الموثقين هادو ما عندهمش الحق. دونك خصهم يديروا ان ريجيم ديال ريزولتا نيت ريال ou bien RNS، c'est-à-dire un régime ديال كونطابيليتي. علاش دار هذا الريجيم؟ حيت الريجيم سامبل ما فيهش لا كونطابيليتي، ودار الناس اللي كيديروا لي زاكتيفيتي الصغار بحال الموالين الحوانت ما عندوش، ما محتاجش الكونطابيليتي. البقاله، دونك الخرازه، العطاره، كاملين هادو دونك ما كيحتاجوش لا كونطابيليتي. دونك تيستعملوا هذا لو ريجيم فورفيتير. دونك كيفاش نحسب لامبو في هذا لو ريجيم؟ دونك تنديتيرميني واحد لو بينيفيس فورفيتير، الربح الجزافي، كناخد شيفر دافير رياليزي بار لو كونتريبيابل وكنضربو فوا لو كوفيسيون. هاد لو كوفيسيون كيختلف من اكتيفيتي الاخرى. هاد لو كوفيسيون الي فاري اونتر 1.5 حتى 60%، من 1.5% حتى 60% حسب المدونة العامة للضرائب. باغ اكزومبل مثلا مارشون ماتيريال انفورماتيك عنده 15%. فاش نحسب هاد لو بينيفيس فورفيتير كنزيد عليه سيغتان زيليمون اسافوار لي سوبفونسيون اي دون ريسو، دونك التعويضات ولا الاعانات اللي كياخذ من عند الدوله ولا عند الجماعه الترابيه. لي زانديمينيتي ريسو اون كونتر بارتي ديال لاسيساسيون دو ليكزارسيس، التعويضات اللي خدا حيت دار لاسيساسيون ولا دار ترونسفير ديال لا كليونتيل. لي بلو فالو نيت جلوبال رياليزي سويت على لاسيسيون، دونك باع واحد الماتيريال كوربوريل لا انكوربوريل، دونك ربح منه. دونك هاد لي بلو فالو كيتزادوا على لو بينيفيس فورفيتير.
دونك بالنسبه باش نحدد هاد لي بلو فالو، دونك لي تيغان لي كونستركسيون الاراضي والبنايات ما سون اكسكلو. دونك اي لي طو عندنا دو طو، عندنا 10% بالنسبه للماتيريال اوتياج ايموبيلي ولا طو دامورتيسمون، وعندنا 20% بالنسبه لي فييكول. دونك كيما قلنا هنا هاد لو بينيفيس فورفيتير، دونك شكون اللي كيحددو هو لو كونتريبيوال، كيدير الشيفر دافير اللي بغا، وكاين واحد لو كوفيسيون على حسب لاكتيفيتي، دونك هو اللي كيعطينا البينيفيس فورفيتير. داكشي علاش ليطا حددات واحد لو بينيفيس مينيموم، الربح المينيموم اللي ممكن اي الربح خص يعني لو بينيفيس فورفيتير ما يكونش قل من لو بينيفيس مينيموم اللي هو لا فالور لوكاتيف، القيمه الكرائيه فوا لو كوفيسيون فاري اونتر 0.5 اي 10. لا فالور لوكاتيف سيتادير القيمه الكرائيه فاش السيد اول مره تيمشي يتسجل في لي زامبو، دونك كيدي معاه لو كونطرا دو باي، عقد الكرا، الا كاري الا كان المحل ديالو، دونك يكون ليفالياسيون با لي زامبو تيضربو في واحد لو كوفيسيون ما بين 0.5 على 10. دونك هذا يختلف على حساب لاكتيفيتي وعلى حساب الرواج ديال لاكتيفيتي اكسيتيرا. ناخدو اكزومبل، عندي اكزومبل ان مارشون ديال ماتيريال انفورماتيك ديكلارا في شيفر دافير 430 الف درهم. دونك ودار لي سيسيون، باع ان موبيلي ب 44 الف درهم، شراه في 2011 ب 135 الف درهم، باع واحد الفييكول ب 47500، شراها في 2011 ب 234. وعندنا لي زانفورماسيون بان لا فالور لوكاتيف هي 24000 درهم، اي لو كوفيسيون فيكسي با لا دي جي اي هو 2. دونك غنحسبوا لو بينيفيس فورفيتير. شنو قلنا لو بينيفيس فورفيتير؟ هو الشيفر دافير فوا لو كوفيسيون. دونك عندنا شيفر دافير اللي ديكلارا لو كونتريبيال 34000 درهم، غنضربو فوا لو كوفيسيون 15%، دونك غنلقى 64500. دونك فاش غنلقى 64500 دونك هذا هو البينيفيس فورفيتير. غنقارنو مع ان بينيفيس مينيموم اللي قلنا، البينيفيس مينيموم هو لا فالور لوكاتيف فوا لو كوفيسيون. لا فالور لوكاتيف هي 24000 درهم فوا لو كوفيسيون 2، دونك 48000 درهم. دونك عندنا لو بينيفيس فورفيتير سوبيريور au بينيفيس مينيموم، دونك مزيان. دونك اشنو غنزيدو على لو بينيفيس فورفيتير؟ غنزيدو عليه لي بلو فاليو، حيت السيد باع ماتيريال، باع واحد الموبيلي وباع لو فييكول. دونك باش نحددو لي بلو فاليو، دونك لي بلو فاليو كيفاش تحدد لا بلو فاليو؟ هي بري دو سيسيون موان لا فالور نيت دامورتيسمون. دونك خصني نحدد لا فالور نيت دامورتيسمون. باش نحدد لا فالور نيت دامورتيسمون خصني نحدد سيغما دامورتيسمون، شحال امورطا في داك لو موبيلي. عندي واحد الموبيلي شريته من 2011، دوز عندي وبعتو في 2016، دونك خصني نحسب لا دوري دامورتيسمون، شحال امورطا باش نشوف شحال بقى فيه. دونك لو سيغما دامورتيسمون هو لا فالور دوريجين فوا 10% حيت سي ان موبيلي فوا ان سيتادير لا دوري اللي دوز من لا دات ديال لاكيزيسيون حتى لا دات ديال لا سيسيون. دونك شحال؟ 78750. هذا هي سيغما دامورتيسمون. غنقصها من لا فالور دوريجين باش شريتو انا لا فالور داشا. دونك غنلقى بان هاد الموبيلي مازال ما تامورطاش فيه 56250. غنقارنها مع لو بريسيسيون، دونك بريسيسيون موان لا فالور نيت امورتيسمون، غنلقى سي تو موان فاليو. دونك هنا خسرنا 12250. بالنسبه لو فييكول لا ميم شوز، سيغما دامورتيسمون دونك غنحسبوها، غنلقاو 222300 في ان ا، دونك لا فالور دوريجين موان سيغما دامورتيسمون، نلقاو بان هذا الماتيريال مازال ما تامورطاش فيه 11700. دونك بشحال بعناه؟ ب 47500. دونك ربحنا فيه اون بلو فاليو ديال 35800. دونك لا بلو فاليو نيت جلوبال اللي هي 35800 ناقص هاد الموان فاليو. دونك غنلقى بان سويت هاد لي سيسيون اللي دار لو كونتريبيابل ربح فيهم 23550. هادي غنزيدوها على لو بينيفيس فورفيتير. دونك هذا هو لو ريفوني نيت امبوزابل 88050. دونك باش نحدد ليير غنمشي للباريم، غنشوف هاد 88050 فين كاينه. دونك ها هي كاينه في هاد لا طرونج. دونك غنضربها في 34% موان 17200 اللي هو السوم اديزوير. دونك لو كونتريبيابل شحال غيخلص؟ 12737. دونك هذا هو لامبو ابيي بار لو كونتريبيابل supposons que le contribuable ما عندوش les déductions de charges famille. Donc voilà donc comment on détermine l'impôt selon le régime forfaitaire. D'abord نمشيو le nouveau régime ديال la contribution professionnelle unique. Donc على حسب لو بروجي ديال la loi de finances
مشروع قانون المالية 2021 المستجد شنو هو؟ بأن غيكون عندنا ان امبو اونيك ديال 10% اي ان باريم غيكون واحد لا كوتيزاسيون ديال لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار، دونك ديال التأمين على المرض، التأمين الإجباري على المرض. Donc il est proposé de remplacer le régime du bénéfice forfaitaire par celui de la contribution, donc remplace ça par le régime de la contribution profession unique. هذا donc غيكون فيه les impôts et taxes dus par les contribuables. donc غيجمع داكشي اللي كيخلص في لامبو الضريبه على الدخل ولا الضريبه المهنيه غيخلصهم، غيتسمى ان امبو اونيك غيخلص عليهم في 10%. اون بارتي ديال لا كونتريبيسيون غتزاد واحد لا كونتريبياسيون et constitué par des droits complémentaires sera destiné à la couverture médicale des contribuables concernés. Donc, l'objectif de le nouveau régime, c'est غنجمعوا لي زامبو عوض ما يخلص ليير ويخلص لا باتونت، غنجمعوا لي زامبو كامل اللي غيخلص عليهم 10% على حسب الشغل الافير ديالو، وغيزيد واحد لو دغوا كومبليمونتير ديال لاسيغونس ديال المالادي اوبليغاتوار ديال لا كوفرتور ميديكال ديال الكونتريبيال التغطيه الصحيه. دونك لوبجيكتيف اشنا هو؟ دونك نعمموا لا جينيراليزاسيون ديال لا كوفرتور سوسيال، و ميم شوز دونك اون فافوريز او بيان اون انكوراج الناس اللي خدامين في لانفورميل دونك في القطاع غير مهيكل باش يدخلوا القطاع المهيكل، دونك باش يديكلاري. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال لو نوفو ريجيم. دونك اشنو كيفاش تحسب لامبو في هذا لو نوفو ريجيم؟ دونك عندنا ان امبو ديال 10%. Termes d'impôt, si contribuables seront soumis à un impôt unique de 10% sur la base du chiffre d'affaires réalisé ou qu'il s'applique un coefficient fixé par chaque professionnel. Donc, كيفاش تحسب؟ دونك كنحسبوا chiffre d'affaires كيما حسبنا في الفورفي، غنضربوا فوا لو كوفيسيون على حساب لاكتيفيتي، دونك اللي لقينا دونك غنضربوه فوا 10%. دونك هذا هو لامبو ابي. كومون اون باي او بيان كومون اون ديكلار، كيفاش غنخلصوا وكيفاش غنديروا التصريح؟ كاينين دوز اوبسيون، كاين سوا ديكلاراسيون تريمستريال كل 3 شهور ولا ديكلاراسيون انويل يعني سنويه كل عام. دونك بالنسبه للي غيدير ديكلاراسيون تريمستريال دونك عنده افون فان دو موا كي سوي دو تريمستر، باغ اكزومبل لو برومي تريمستر اللي هو ديال جونفي فيفري مارس، دونك عنده او بلو طار لا فان ديال لو موا افريل خصو يحط ديكلاراسيون ويخلص لامبو اللي عنده. وبالنسبه اللي غيدير ديكلاراسيون لوبسيون ديال ديكلاراسيون انويل دونك ديال العام مثلا 2020 تاعيا خصو يحطها او بلو طار قبل وفاتح مارس 2022. دونك فوالا دونك عندنا دوز اوبسيون ديكلاراسيون تريمستريال و بيان ديكلاراسيون انويل. دونك هذا بالنسبه للامبو، وغيتزاد ان دروا كومبليمونتير ديال كيما قلنا ديال لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار ديال التامين الاجباري على المرض. دونك كيفاش غيتخلص؟ غيتخلص سوغ لا باز ديال لامبو بيي با لو كونتريبيون، على حساب داكشي اللي خلص في لا ديكلاراسيون، على حساب لا باز ديال داكشي اللي خلص غيتحسب ان دروا كومبليمونتير اللي هو في هذا لو باريم سويفون. الا خلصتي قل من 500 درهم دونك عندك 300 درهم بار تريمستر اللي هي 1200 انويل. الا خلصتي ما بين 500 الف درهم عندك 390 درهم بار تريمستر اللي هي 1560 انويل. الى ما بين 1001 حتى ل 2500 عندك 570 الف درهم بار تريمستر سوا 2280 par année. 2501 à 5000 عنده 720 اللي هي 2880 par année. ما بين 5001 حتى ل 10000 اللي هي 1050 بار تريمستر اللي هي 4200 انويلمون. الناس اللي خلصوا اكثر من 10000 درهم غيخلصوا 3600 درهم بار تريمستر سوا 14400 بار اني. دونك غنحسب انا دوز امبو، عندنا واحد لامبو ديال 10% وعندنا ان دروا كومبليمونتير ديال l'assurance maladie obligatoire sur la base de l'impôt payé par le contribuable dans sa déclaration. Donc, nous exemple. Nous un cas pratique. Reprenons l'exemple de le régime forfaitaire. On a un chiffre d'affaires 430 dirhams. On a le coefficient هو 15%. Donc, on a 64500. Donc, هذا هو la base غنضربها fois 10% غنلقى 8805. هذا هو l'impôt appuyé par le contribuable. هاد 8805 غيخلصها لو كونتريبيون، وغنزيدو عليه نضروا كومبليمونتير ديال لامو. دونك اشنو قلنا؟ غيخلص 8805. غنرجعوا للباريم شحال هنا ما بين 8805 فين جات ما بين 5000 حتى 10000. دونك غيخلص 1050 بار تريمستر سوا 4200 بار
اني. دونك شحال غيخلص في التوتال؟ هي غابيي هي 8805 بلس 4200 ديال لامو اللي هي 13005. دونك الا قارنا ما بين هاد لو ريجيم و لونسي ريجيم تقريبا ما كاينش الفرق، غير غيستافد الانسان هنا من التغطيه وبين التامين الاجباري على المرض. دونك فوالا هادشي هو لو شونجمون مرتقب اللي جابو قانون الماليه 2021. نتمنى انكم استفدتوا من لا فيديو، وما تنساوش تدعموا القناه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.